هذا البرنامج برعاية مشاهدينا، برحب بحضراتكم معانا وصحتك. الحقيقة أنه الشخير أثناء النوم من المشاكل الشائعة لدى عدد كبير جدا من الناس، الفئات العمرية تقريبا المختلفة عندها المشكلة دي، حتى الأطفال ممكن يكون عندهم المشكلة دي. عن أسباب الشخير أثناء النوم وطرق التشخيص والعلاج هيكون كلامنا النهاردة مع الدكتور أيسر بسالي، استشاري طب وجراحة الأنف والأذن والحنجرة وجراحات الشخير بالليزر ومناظير الجيوب الأنفية. أهلا بيك يا دكتور. أهلا بحضرتك، أهلا وسهلا. أشكرك جزيلا على الاستضافة. لا، منورينا طبعا. الحقيقة موضوع مهم لأنه بيهم ناس كتيرة جدا، ناس كتير قوي عندها مشكلة دي، مشكلة الشخير أثناء النوم، ويمكن البعض شايفها مشكلة والبعض شايف أنه ده شيء طبيعي ومنتشر فما فيش منه مشكلة. في البداية عايزين نعرف من حضرتك يعني إيه الشخير أثناء النوم؟ ببساطة حضرتك الشخير زي ما كلنا عارفين واحد نايم من غير صوت، إنه نوم هادئ، واحد بيطلع صوت. الصوت ده بقى بيختلف، واحد مجرد بس بيطلع صوت خفيف خالص مش مسموع، في ناس بتطلع صوت جامد جدا جدا، في ناس بتطلع صوت لدرجة ان اللي حواليها ما بيعرفش ينام، الطرف الاخر او اللي نايمين معاه في الأوضة او اللي حواليه ما بيعرفوش يناموا من كتر شخيره، وده طبعا مشكلة جامدة جدا جدا يعني. بس طيب الناس بتعتقد انه ده شيء طبيعي طالما انا ما عنديش مشكلة تانية بعد الشخير، يعني انا بشخر بس وخلاص فمش مشكلة. هل الشخير ده مرض ويعتبر مشكلة ولا لا؟ هو بدرجة زي ما قلنا، ان لو هو مجرد بس صوت بسيط خالص ما فيش منه مشكلة خالص، لكن الشخير ده لما بيبقى بصوت عالي جدا جدا، والمشكلة انه بيصحبه حاجة اسمها انقطاع التنفس اثناء النوم. هي ده المرض بقى اللي بيظهر، مش مجرد انه مرض اجتماعي انه مثلا مضايق اللي حواليه او مثلا مش عارف ينام في وسط ناس او في رحله او لا، ده كمان عندنا مشكله انه بيقطع التنفس، ان العيان ده بيظل بوتيره واحده من الصوت اللي هو الشخير، وفجاه بيقطع النفس تماما ويحصل سكوت تام لمده مثلا دقيقه او 2، ويبتدي يرجع تاني النفس ويرجع بشخير تاني 10 دقايق. ده ايه خطورته بقى؟ دي خطورته ان في لحظة توقف التنفس دي لحظة توقف تقريبا معظم وظائف الجسم. ان المخ ما بيوصلوش نسبة اكسجين، لان ده بتبقى اعلى في اللحظة دي اعلى نسبة تراكم ثاني اكسيد الكربون في الجسم وعدم خروجها، واقل نسبة اكسجين ودخولها في ده انقطاع تام للتنفس. وده طبعا كأن بالظبط انسان بيتخنق لمدة دقيقتين 3. ده طبعا بيحمل على القلب وعلى كل أجهزة الجسم في الفترة دي انه يشتغل بمجهود اكبر عشان القلب يظل شغال وعشان المخ يظل شغال. لو الموضوع ده تكرر بنسبة عالية اللي هو انقطاع التنفس أثناء النوم أكتر من مرة في النوم، مش مرة، ده ساعات بيتكرر 30 مرة و40 مرة في فترة مثلا ال7 ساعات أو 8 ساعات اللي بينام، ده بيؤدي إلى انقطاع التنفس، ده اللي هو بيؤدي إلى ارتفاع نسبة ثاني أكسيد الكربون، انخفاض نسبة الأكسجين، توقف معظم أجهزة الجسم، وده طبعا خطر على كل أجهزة الجسم زي ما حضرتك بتشيري إن ده بقى تحول من مجرد عرض بسيط إن عيان بيطلع صوته وهو نايم إلى مرض خطير مؤثر على كل حاجة. هل انقطاع التنفس ده ليه علاقة بالصوت اللي طالع ومدى قوته؟ يعني لو واحد بيطلع صوت بسيط ممكن ما يحصلوش فكرة انه ينقطع عنه التنفس ده، ولا ملهاش علاقة؟ لا طبعا ليها علاقة. كل ما بيزيد الصوت ده معناه انه هو برضو قبل ما يعني ما اقول لحضرتك هو ليه ده مرتبط بده، ان الشخير عبارة عن صوت بيطلع من مرور الهواء في مكان ضيق. المكان ده اللي هو المجرى التنفسي من اول الانف او الفم او منطقه البلعوم الانفي او الحنجره، اي جزء فيهم بيبقى ضيق بيبقى الصوت بيبقى عالي شويه. كل ما هذا الجزء من الضيق في اي مكان سواء الانف او الزور او ده بيؤدي ان الصوت بيبقى اعلى. الصوت بيبقى اعلى يعني السدد اكتر، فبالتالي فرصه حدوث الانقطاع التام للتنفس بتبقى اكتر، فبالتالي دي مرتبطه طبعا بدي. امتى المفروض انا كشخص عارف ان عندي المشكله دي اقرر اني اروح للدكتور؟ ساعات المريض نفسه ما بيشعرش بالمشكله، اللي حواليه بقى ما بيبقاش عارف انه عنده مشكله. يعني بيجي عاده المريض ومعاه الطرف الاخر من سواء الزوج او الزوجه
تقول انا بحس ان المريض ده بيموت وهو نايم، فبنخاف عليه وبنصحيه. هو ما بيموتش، هو بس بيقطع التنفس على ما يبتدي يرجع تاني ياخد التنفس الطبيعي. هي دي الفترة. لكن المريض بقى اللي السؤال بتاع حضرتك بينقلنا إلى نقطة أخرى، وهي إنه العيان بيحس بإيه؟ يمكن طبعا ساعات في عيانين لما بتبقى درجات الانقطاع عالية جدا هو بيقوم مفزوع جدا وبعدين يرجع ينام تاني وبعدين يقوم فبيحس ماشي، لكن مش ده الأعراض اللي ساعات العيان بيجي بيها. الأعراض اللي بيجي بيها إن نتائج الشخير ونتائج انقطاع التنفس أثناء النوم ونتائج إن ثاني أكسيد الكربون بقى عالي جدا في جسم المريض وإن الأكسجين قليل جدا، يبتدي تظهر عليه أعراض وهو مش نايم، وهي إن العيان وهو صاحي إن العيان ده يقول لي أنا يا دكتور بنام 10 ساعات واخد حقي من النوم كده، قايم عندي صداع رهيب، وبعد ال10 ساعات أنا لو حطوني على السرير هنام تاني، أنا مش قادر أكمل يومي لأن أنا نايم 10 ساعات لكن قايم تعبان جدا وعاوز أنام. وهو انه بيوصل له مرحله الوخم الناتج عن تراكم ثاني اكسيد الكربون، ولانه طول الليل ما نامش النوم العميق اللي هو جسمه محتاجه او اجهزه الجسم محتاجه. عشان كده الناس اللي بتنام مهما تنام تقوم برضو حاسه ان هي تعبانه بالزبط. ده ممكن يكون نتيجه انها عندها الشخير. ده بالظبط، انه يكون تعبان جدا يقول لك ايه انا قايم مضروب علقه. الجمله دي انا قايم مضروب علقه، طب انا قايم نايم 10 ساعات بس مش شبعان نوم، عاوز انام تاني. احساس الوخم، احساس الصداع الفظيع، ان هو العيان ده دايما عنده صداع 24 ساعه وخاصه اول ما يقوم. الحاجه الثانيه ان العيان ده بيحصل له حاجه بيجي يشتكي منها وما بيبقاش عارف ان سببها الشخير. ان العيان ده يقول لي يا دكتور انا وانا قاعد طول ما انا قاعد بنام، طول ما انا قاعد بنام. الحكايه دي بتظهر في السواقه. عشان كده كان في دراسة اتعملت ان 60% من الناس اللي بيسوقوا على المسافات الطويلة سببها النوم اثناء السواقه ناتج عن انقطاع التنفس اثناء النوم. نسبه 60%، دي دراسه اتعملت في ايطاليا وثابته بهذه الدراسه. يعني مش بس قله النوم، لا. عدد ساعات النوم، لكن الشخير اثناء النوم ممكن يؤدي الى انه وانا سايق يحصل لي مشكله. بالظبط، لانه الشخير وانقطاع التنفس اثناء النوم في 10 ساعات مش مكملين عدد ساعات معين والجسم ما خدش راحته، فبيجبرك في اي حاجه رتيبه زي السواقه مثلا انه ينام. فالعيان طبعا بيحصل له نوم اثناء السواقه، ودي طبعا كوارثها كبيره جدا جدا. طبعا العيان دايما يحس دايما بزياده في ضربات قلبه، دايما يحس باضطرابات في الجهاز الهضمي، طبعا يحس بالتوتر دايما لانه مش شبعان. اضطرابات في الجهاز الهضمي نتيجه طبعًا. الشخير. طبعا لا نتيجه لقله النوم والانقطاع التنفس اثناء النوم. الموضوع ده بقى ساعات يؤدي الى بقى اضطرابات نفسيه. العيان دايما متوتر، دايما عصبي، دايما لان هو متوتر، لانه واكيد غير منتج، لانه لو هيروح الشغل وهو مش نايم ونتائج بقى التوتر النفسي ونتائج المشاكل العصبيه الكتيره جدا جدا على المدى الطويل. بقى الموضوع ده لو العيان اهمله بيؤدي الى طبعا نسبة ارتفاع ضغط الدم بنسبة، يعني ده ثبت بنسبة أكتر من 90%. حالات السكر الثنائي اللي هو السكر من الدرجة الثانية ده بيجي طبعا للناس دي. يعني ما حدش يستهتر بفكرة إنه بيشخر بالليل، لأنه ده ممكن يعمل له ضغط، ارتفاع في ضغط الدم، أو ممكن يعمل له سكر جدا. وبيحصل حاجة اسمها اضطرابات في الكهربة القلب، من كتر من القلب بيقف ويتحرك يقف ويتحرك، فبيحصل اضطرابات. كل ده طبعا بيؤدي الى مشاكل في كل اجهزه الجسم. يعني في من احد الاعراض الجانبيه ليه انه بيأثر على حتى على العلاقه الجنسيه بين الراجل ومراته، لانه بيأثر على قدره الراجل نفسه في العلاقه الجنسيه. كل ده تراكمات بتاتي من المشكله الاساسيه. يعني مش فكره ان انا تعبان فانا عشان تعبان بشخر، يعني الشخير ده مش نتيجه للتعب او للارهاق او للمجهود. قد يظهر اثناء كده، لكن لما يوصل لمرحله انه الشخير ده دائم، ما هوش مثلا يعني مؤقت النهارده بشخر لكن باقي الاسبوع مش بشخر، يوم تاني تعبان لا، ده الشخير يومي منتظم بصوت عالي ويصحبه انقطاع او توقف في هذا الصوت من اللي حواليه يلاحظوه او هو يلاحظه مره واثنين وثلاثه اثناء فتره النوم. يبقى احنا دخلنا في مرحله المرضيه بقى اللي هي محتاجه ان لازم تسال بقى. طيب ايه اسباب انه الانسان يشخر؟ يعني احنا بنشوف اطفال صغيرين ممكن يشخروا وهم نايمين، ايه اللي يخلي طفل صغير يشخر؟ الاطفال الصغيرين يمكن بيحصل لهم برضو انقطاع التنفس والكلام ده كله، بس هو في الاطفال في السن الصغير عاده بتبقى المشاكل كلها في منطقه الانف ومنطقه الحلق.
ان دايما بيبقوا عندهم يا اما عندهم حساسيه مزمنه في الجيوب الانفيه، فبالتالي بتعمل سدد في فتحات الانف، يا اما الصوره الاكثر اللي هي وجود لحميه خلف الانف او في البلعوم الانفي، او تضخم اللوزتين. تضخم اللوزتين ساعات هو يكون يعني يكون الطفل ما عندوش لحميه، بس اللوز من كتر تكرار الالتهابات حصل تضخم في حجمها، فبالتالي لما بيجي ينام الطفل خاصه لو نام على ظهره اللوزتين دول بيقطعوا مجرى التنفس، فبيحصل له انقطاع التنفس. فتيجي الام تقول لي ايه ده بيحب ينام على وشه. ليه بينام على وشه؟ لان مخه فهمه ان كده احسن طريقه يخش لانه بيبعت اللوز. طبعا دي حلها بسيط جدا جدا، ويشيل مثلا اللحميه او يشيل اللوز واللحميه لو هي عامله اعاقه للتنفس او اعاقه لدخول الهواء. دي حلولها في الاطفال سهله. طب الكبار ازاي احنا اصلا بنشخص الحالات دي؟ يعني مشكله الكبار طبعا ان احنا لازم طبعا بنفحصهم في الاول فحص كلي وجزئي. دلوقتي طبعا وجود المناظير الضوئيه اللي هي المناظير الضوئيه اللي هي نقول عليها الصلبه او المناظير الضوئيه المرنه، دي بتخلينا والعيان في العياده في العاديه بنقدر ان احنا نعمل له فحص كامل لمنطقه الانف، لمنطقه الحلق، منطقه الحنجره، كل ده طبعا من غير اي بنج ولا حاجه، وبنقدر نعرف 80% من المشكله جايه منين. طبعا في برضو بعض التحاليل بنعملها للمريض بتقربنا من الصوره دي. وفي الاشعاعات دلوقتي، الاشعاعات يعني انا لو شاكك مثلا العيان ده عنده مشكله في الانف او في بتاع، في الاشعاعات المقطعيه والرنين المغناطيسي والاشعاعات اللي هي الموجات الصوتيه دي بتقرب لنا الصوره بنسبه عاليه جدا جدا. الاهم بقى من ده كله الفيصل عندي، وهو ان هذا المريض انا بعمل له حاجه اسمها دراسه نوم او بالانجليزي بوليسومنوجرافي. يعني ايه دراسه نوم؟ العيان ده انا عاوز اشوفه وهو نايم ازاي. اهو ده بقى ازاي، دي الفيصل بتاعي. ان انا بروح للعيان في البيت، الفني بيروح للعيان في البيت في جهاز معين كده بيعمل حاجه اسمها دراسه نوم. الجهاز ده اكبر من حجم الموبايل شويه، بنثبته على جسم العيان بكام سلكه كده هنا على الرجلين وعلى الرقبه وعلى الصدر وعلى البطن، ماشي. والعيان بيلبس هدومه العاديه، هدوم النوم البيجامه بتاعته عادي خالص، وينام في سريره النوم الطبيعي بتاعه بعد يومه المعتاد، ماشي. بيفضل ينام. تاني يوم بعد ما العيان ده بيقوم بيروح الفني ياخد هذا الجهاز، وانا باخد الجهاز ده بوصله بالكمبيوتر، بطلع الداتا كامله والمعلومات كامله بتاعت السبع او الثمان او 9 ساعات اللي نامهم العيان. بيبين لي ايه بقى؟ السبع 8 ساعات دول ببقى عامل له رسم قلب كامل، ببقى عامل له رسم مخ كامل، ببقى قايس نسبه ثاني اكسيد الكربون طول الليل، نسبتها قد ايه، قلت قد ايه، زادت قد ايه، ضغطه السبع ساعات كان قد ايه، نسبه الاكسجين قد ايه، حصل له كام مره انقطاع التنفس، حصل له كام مره افاقه او يعني الروزل او صحي من النوم. اذا كان العيان ده طبعا من كتر ما بيبقوا مخنوقين العيانين دول بيحرك رجليه ويحرك كمان ايديه، الحركه بيتم رصدها وحركه العينين. يعني كأني بعمل رسم بياني كده، كأني قاعد مع العيان في الفترة دي وبحدد ده. كل هذه الداتا بنحطها على الكمبيوتر وبنطلع كل البيانات دي، وبنحدد بقى المشكلة قد ايه. يعني هل هو بس مش محتاج علاج، هو شخير بس؟ لا، ده الحالة خطيرة جدا، لا ده حصل له انقطاع تمام، ده قلبه وقف كام مرة في الفترة دي، نسبة الأكسجين في السبع 8 ساعات وصلت لكام، وبنعمل statistics أو يعني إحصائيات كده، وبنطلع معلومات كام. ده بيرشدني بقى إن العيان ده بقى محتاج ايه، اللي هي الخطوه الثانيه اعمل له ايه. فالدراسه دي بتفرق معانا جدا، ودي طبعا من الحاجات الحديثه اللي بتحدد لنا العيان عاوز ايه والعيان هيستفيد بايه، وخطوره درجه خطوره العيان ده. لازم اقول له بكره لازم تعمل عمليه، لا انت حالتك خد علاج، لا انت مش محتاج حاجه خالص. يعني ده بيحدد الكلام ده. لكن هل مشاكل الأنف بس اللحمية ومشاكل الحلق هم بس الأسباب اللي ممكن يؤدوا للشخير، ولا في أسباب تانية؟ في أسباب كتيرة جدا جدا، وفي عوامل بتؤدي إلى الشخير. من العوامل المهمة جدا مثلا التدخين، الحاجة البسيطة اللي احنا بنشوفها كل يوم مثلا، هي موجودة عند معظم الناس، اللي هي موجودة عندنا. طب واحد يقول لي هو انتوا هتحطوا التدخين في كل، يعني التدخين ده بيعمل كل مصيبة؟ التدخين ده بيعمل كل مصيبة. التدخين ده له عوامل كتير جدا جدا جدا، على منطقة الأنف، على منطقة اللسان وآخر اللسان، على منطقة الحلق، على منطقة الصدر، وكلها عوامل
العوامل بيحصل فيها تراكم، غير التهيجات من المواد اللي موجوده في النيكوتين وغيره. السخونيه والابخره بتاعه الدخان مع الوقت ومع التراكم بيحصل يعني تضخم في الاغشيه المخاطيه لهذه المنطقه، وبالتالي بتقفل مجرى التنفس مع الوقت. طبعا غير مشاكل التدخين التانية. يعني السمنه ليها علاقه؟ ده اساسي. يعني السمنه برضو ده نمره 2 بعد التدخين، ان احنا بنقول ان المريض السمين ده او اللي هو طبعا بيبقى عنده تراكم دهون في كل جسمه، منهم منطقه الصدر ومنطقه الرقبه منطقه الفك. هذا المريض حتى ساعات العلاج لا يصلح معاه، يعني لازم يخس عشان يتخلص من المشكله دي. والناس اللي هي احنا طبعا بنعمل حاجه اسمها بودي ماس اندكس، بنقيم العيان ده هل بيعاني من سمنه ولا ما بيعانيش من سمنه. الموضوع ده لو السمنه عاليه مفيش ما يجيليش، لان انا مش هعمل له حاجه غير انه لازم يخس، حتى لو يوصل انه يعمل اي تدخل جراحي لعمليات السمنه بانواعها، اذا اضطرينا نعملها له من اجل انه ما يوصلش للمرحله دي. بالظبط، لانه هيبقى خطر على حياته. بالظبط كده، مش بس السمنه وتاثيراتها، لا ده كمان انه بيؤدي الى مشاكل كتيره جدا جدا جدا، وطبعا لازم نلاقي لها حل. بس هي النقطه الاساسيه اللي بتحصل او الصوره اللي هي بتحصل في موضوع الشخير، ان بيبقى فيه حاجه اسمها ترهل في سقف الحلق. طبعا الانف له دور، لكن الدور الاساسي في منطقه الانف. مش عارف اقدر اوري حضرتك طبعًا. الصوره دي واضحه الصوره كده؟ تمام. ان هنا ده سقف الحلق، يعني ده سقف الحلق بتاعنا. تمام. وده اللسان. سقف الحلق ده المفروض ان الهواء بيدخل من الانف جوه كده، بيعدي في المصافي الانفيه دي، وبعدين بيعدي في المنطقه اللي من ورا هنا بصوره طبيعيه. سقف الحلق اللي هي احنا بنقول عليها اللهاه والجزء الاخر، لما بيجي العيان ينام المفروض لما بينام كده ان الهواء برضو بيدخل في الانف وبيعدي في مجرى التنفس الطبيعي من ورا هنا كده. تمام. لما سقف الحلق ده بيحصل له ترهل، الجزء ده بيقفل خالص خالص، المنطقه دي فينزل فيضيق الحته دي، فيقطع النفس خالص. فعشان كده الحته اللهاه دي والهواء داخل العيان بنسمعه يعمل ايه؟ اللي هو الفايبريشنز بتاعه سقف الحلق. اوكي. ده المشكله بنسبه 80% من العيانين بيبقى عندهم المشكله دي. العيانين السمان كمان بيبقى عندهم اللسان كبير شويه، فبياخد اللسان بياخد سقف الحلق اللي هو اللي ساقط ده بيقفل المنطقه دي تماما، وبالتالي بيحصل انقطاع تام للتنفس في هذا العيان. ده ممكن يؤدي للوفاه. ممكن. وفي اسباب كتير جدا يعني لا قدر الله بتؤدي للوفاه المفاجئه، اللي احنا نقول ايه؟ العيان ده ما صحيش مره واحده. يعني ما صحيش مره واحده، انه حصل له انقطاع وجسمه ما فاقش انه يبتدي يقوم علشان يعدل نفسه ويدخل الهواء مره. بالظبط كده. فبنخش في المشكله اللي هي هل السن ليه علاقه بالشخير؟ يعني في ناس ممكن تكون في شبابها ما عندهاش المشكله دي، لما كبرت حصل لها. السن عامل؟ اكيد احد العوامل طبعا، ان السن مع الوقت بيحصل ترهل في كل عضلات الجسم العاديه يعني، وبالتالي منها جزء العضلات سقف الحلق وعضلات الفم والكلام ده كله. لكن برضو مع السن يعني السمنه مع السن الكبير كمان اسوأ مع يعني لما يكون شخص كبير وعنده سمنه تبقى المشكله يعني عنده اكبر. كل العوامل بتؤدي اكبر في المشكله واكبر في العلاج وفي التشخيص، لانه بيبقى انت صعبت عليا الامور جدا، يعني ما اعطتنيش فرصه ان احنا نديك طيب هل ده ليه علاقه بالعامل الوراثي؟ يعني الشخير ده ممكن يكون وراثه مثلا؟ في جزء بسيط وراثي اللي هو الترهلات العضلات، وطبعا الجزء الحساسيه اللي موجوده في الانف ده كلها عوامل وراثيه يعني. طبعا بس نسبه الوراثه مش كبيره قد مثلا السمنه والتدخين والعادات السيئه يعني في المشاريب. طيب. الكحوليات ليها دور برضه، ليها دور كبير جدا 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 يعني. طبعا بتؤدي الكحوليات، الناس اللي بيشخروا ناتج عن الكحوليات عاده بيؤدي الى السكر من النوع التاني. ده اللي بيشربوا كحوليات بشكل منتظم بصوره منتظمه. تمام. طيب لو هنتكلم بقى على طرق العلاج، هل في طرق دوائيه وطرق جراحيه، ولا حضرتك بتلجأ لايه مع انهي نوع من انواع او درجات الشخير عند المريض؟ طبعا زي ما قلت لحضرتك، بعد ما بنعمل الفحوصات اللازمه، سواء كشوفات سواء كشف بالمناظير، شويه التحاليل، الاشعاعات على منطقه الانف، وده بنقدر ناخد صوره عن المنطقه دي كويس، وفي الاخر بنجري دراسه النوم.
دراسه النوم بتحدد لنا اذا كان العيان ده عنده انقطاع نفس مايلد ولا مودريت او سيفير، يعني اذا كان بسيط ولا متوسط ولا شديد ولا شديد جدا، يعني دول 4 مراحل. طب نتكلم عن مرحله. النقطه الناس اللي عندهم مايلد او البسيط ده بيجي عاده بيبقى عنده مشكله يا في الانف يا في الحلق يا اما سمنه خفيفه. لما بنقول له مثلا اعمل دايت، عاوزينك تنزل مثلا 5 كيلو، احنا مش عاوزينك تنزل 50 كيلو 70 كيلو والكلام ده كله، احنا عاوزينك 5 كيلو. مع ان احنا دايما بنديله علاجات لمنطقه الانف بحيث ان منطقه الانف ما يبقاش فيها سدد نهائي، تفتح منطقه الانف، وبنديله بعض التدريبات معينه كده قبل ما ينام، ده بيتحسن بنسبه 90 95%. هاي ده المرحله الاولى. دي المرحله الاولى. المرحلتين اللي هي نقدر نقول المتوسطه والشديده او في بدايه الشديده قبل الشديده جدا، دول قدامنا اختيارين. يا اما طبعا اذا كان في حاجه بتتعالج اكيد، لكن قدامنا اختيارين، يا اما علاج وقائي او علاج جراحي. علاج وقائي وهو انه دلوقتي في اجهزه مساعده اللي هي اجهزه سي باب او اجهزه اللي نقدر نقول عليها ضخ الاكسجين المستمر. ده عباره عن جهاز بنديه للعيانين اللي هم في حالات الشخير الشديد او في حالات العيان مش عاوز يعمل عمليه. بنعمل ايه؟ في جهاز صغير كده بيتحط جنب العيان زي التليفون بالظبط، قد حجم التليفون، وبيبقى العيان ده نايم بماسك اثناء النوم. الماسك ده بيفضل طول الوقت لما بيقل نسبة الأكسجين بياخد الجهاز ده بياخد من الأكسجين ويدي المريض، بحيث ما يحصلش النقص الأكسجين في أي فترة من فترات ال7-8 ساعات اللي نايمهم، وفي نفس الوقت بيساعد إن ثاني أكسيد الكربون يطلع. ده بشكل مستمر؟ ينام بيه على طول. اوكي. العيان اللي بيستعمل هذا الجهاز ما بيقدرش يستغنى عنه، لانه فعلا هو يمكن في الاول يقول لك هنام بماسك فوق مناخيري وفوق بقي، لا هو فعلا لما بيتعود عليه بيبقى عامل زي النضاره كده. العيان ده فعلا حتى لو اتحرك مثلا راح مصيف او بتاع، بيبقى فيه اجهزه من دي صغيره بورتابل كده ما يقدرش يعيش من غير، لانه فعلا بيريحه جدا. العيان بقى كل الاعراض لانه ما قلش الاكسجين طول الليل، فبالتالي بيقوم مش تعبان مش مرهق، بيقدر ينام، يعني بيعيش حياته الطبيعيه جدا جدا اول ما بيستعمل الجهاز ده. الجهاز ده سهل ومتوافر واسعاره متوفره. طبعا في منه اشكال واحجام وانواع واصناف، في حاجات تتحط على الانف بس وفي حاجات تتحط على الفم بس حسب حاله المريض، وفي سعره برضو في المتناول، يعني ما هواش غالي جدا ومتوافر في مصر بصوره كويسه جدا وفي كذا شركه بتبيعه. طيب الحل الاخر في حالات اللي احنا بنقول عليها متوسطه وبدايه الشديده ان احنا بنعمل التدخل الجراحي. وده طبعا برضو التدخل الجراحي في حالات الشخير بقى علم لوحده، يعني دلوقتي في تخصص اسمه الشخير وانقطاع التنفس، ده تخصص غير الانف واذن تماما، وده حصل انه فيه تطور جدا جدا جدا، والنتائج بتاعته بقت مبهرة جدا جدا. بنبتدي من الانف. لو في المشكله في الانف ان العيان ده مثلا عنده انعواج في الحاجز الانفي فمضيق مناخيره، طب سهل نعمل له عمليه استعدال للحاجز الانفي. لو العيان ده عنده اعاقه في فتحتين الانف، مثلا عنده تضخم في الغضاريف الانفيه او عنده لحميه، سهله دلوقتي بالمنظار العيان بيعمل العمليه دي يجيب نتائج مبهره جدا، والعيان بيطلع من المستشفى في نفس اليوم بعديها بساعه، وتاني يوم بيقدر ينزل يشوف مصالحه. دي حاجه كويسه جدا. هل في حالات حضرتك بتشوف انه لا يصلح معاها ولا التدخل العلاجي العادي ولا التدخل الجراحي؟ ما هقول لحضرتك بس استكمالا للجزء الاولاني انه التدخل الجراحي مش بس في الانف، في منطقه سقف الحلق اللي سبق واشرنا ليها دي بقى التطور كله حصل في هذه زمان كان عمليات سقف الحلق دي عمليات سيئه السمعه، انها بترجع تاني بسرعه جدا ونتائجها سيئه. التطور الشديد جدا في الموضوع ده ووجود اكتر من 15 مركز على مستوى العالم واكبرهم في ايطاليا لجراحات الشخير، مراكز متخصصه فقط ما بتشتغلش جراحات انف واذن، فقط لجراحات الشخير. انه عمليات سقف الحلق دي تطورت تطور شديد جدا. زمان كنا بنحصل استئصال لسقف الحلق ده، اكتشفنا ان سقف الحلق ده له وظيفه مهمه في كذا حاجه، في الكلام وفي البلع وفي امور كتيره جدا، فحصل تطور ان احنا بنخلي سقف الحلق زي ما هو، لكن بنعمل عمليات
اللي هي اعاده تحريك سقف الحلق. بدل ما هو ساقط كده عامل زي الستاره، لا احنا بنعمل له زي لجام وبنرفعه وبنثبته في مكانه، يبقى في وضعه الطبيعي، في وضعه الطبيعي بدون ترهل. لكن ما بنلغيش وظيفته يعني وظيفته زي ما هي. فالتطور وبقت العمليات دي ما بترجعش زي زمان، بقت نتائجها كويسه جدا جدا جدا. يعني بقت ايرا جديده او يعني صرعه جديده في الطب العمليات دي. التطور برضو الأجهزة خلانا مثلا الجزء بتاع التضخم، أو في ناس حجم اللسان عندهم كبير جدا نتيجة السمنة أو السمنة طبيعي أو ده الطبيعي. فبالتالي طبعا النوم إنه هو ينام على ظهره ده طبعا شيء مستحيل. بقى في دلوقتي أجهزة حديثة جدا جدا جدا، بندخل جوه الأغشية المخاطية بتاعة اللسان وبنكوي جزء كبير منها، فبالتالي بيحصل انكماش لحجم اللسان بدون أي تغيير، لا في وظيفة الأكل أو في وظيفة الكلام ولا الصوت ولا أي حاجة. احنا ما بنغيرش في أي حاجة، ما بنعملش أي تغيير، غير إن أنا بقلل من حجم الدهون المتراكمة جوه آخر اللسان أو قاع اللسان، آخر تلت في اللسان اللي هو بيسقط من ورا. الجزء برضو الجراحي الاخر طبعا ده بيحدده اللي سبق قلت لحضرتك، الابحاث الاولانيه ودراسه النوم، امتى هعمل عمليه في الانف وامتى هعمل في سقف الحلق وامتى هعمل في اللسان. الحاجه الثانيه الناس اللي عندهم صغر في حجم الفك السفلي، الناس دول عندهم دايما الفك ده داخل لجوه شويه، فبالتالي مع اي نوم على منطقه على الخلف بيرجع العيان يقفل تاني. دول احنا بنعمل لهم عمليه ساعات في الفك شويه، ان احنا بنطلعه بره شويه، يعني بنظبط الفكين علشان بالزبط. يحصل تنفس بشكل طبيعي بالظبط كده. فده طبعا بياخد الفك بمنطقه اللسان كلها لقدام شويه، فبالتالي ما بيحصلش سدد. الحاجة الأخيرة إنه ساعات إحنا منطقة لسان المزمار هنا يكون كل ده سالك ولسان المزمار هنا هو اللي عامل المشكلة. فاحنا ده طبعا برضو ساعات بنتدخل جراحيا، ان احنا لسان المزمار ده بنصغر بالليزر دلوقتي حجمه شويه بحيث ما يعوقش دخول الهواء في مجرى التنفس. يعني احنا على حسب الحاله بنحدد طريقه العلاج المناسب، هل هو محتاج الانف بس ولا سقف الحلق بس ولا الحنجره بس ولا لسان المزمار بس. كل ده بيتحدد بحيث الناتج الكلي ان من منطقه الانف لحد القصبه الهوائيه هي مجرى تنفسي واحد ما يكونش فيه اي اعاقه. امتى بقى السؤال لحضرتك العيان اللي ما ينفعش مش هينفع ولا ده ولا ده؟ ساعات عيان ما ينفعش وساعات عيان رافض فكره العمليه. العيان اللي ما ينفعش زي ما بقول لحضرتك اللي بيبقى عندهم مثلا الوزن بتاعهم فوق ال 120 كيلو، العيان مثلا اللي ما ينفعش في العمليه، العيان مثلا عنده مشاكل في القلب ومشاكل عده في الكلى او كده، وما يصلحش انه ياخد مثلا تخدير كلي لمده اكتر من ساعه ساعه ونص. العيانين اللي هم رافض فكره العمليه، كل العيانين دول طبعا متواجدين، بنحاول نعالجهم دوائيا او بنعالجهم بجهاز السباب. غير طبعا ان في اجهزه تانية غير جهاز السباب او جهاز التنفس ده اللي هو اثناء النوم، ان احنا ساعات المشكله لما بتبقى في اللسان او في سقف الحلق ان احنا بنعمل لهم نوع من انواع التركيبات الاسنان. تركيبات الاسنان دي ايه فكرتها؟ انها زي عامله زي العضاضه كده اللي بنستخدمها، بتتحط كده بس بتبقى معاها جزء بلاستيك كده بيتفصل على الاسنان المريض بحيث تزق اللسان لبره وترفع سقف الحلق عشان يعرف يتنفس، عشان يعرف يتنفس. فبيحطها اثناء النوم وينام بيها. مهما كده البلاستيك اللي محطوط ده بيخلي الفم مقفول وفي نفس الوقت شادد اللسان لقدام ورافع سقف الحلق. ده كمان ممكن ينفع مع كبار السن اللي ممكن ما يستحملوش العمليات الجراحيه. بالظبط، كبار السن او عائق مرضي يمنع العمليه. طيب لو احنا هنتكلم عن الوقايه، يعني هل في عادات سلبيه او عادات خاطئه احنا بنعملها بتؤدي لموضوع الشخير ده فنتجنبها؟ طبعا زي ما قلنا التدخين نمره 1، الكحوليات نمره 2، المحافظه، انا مش بقول لك الرشاقه ولكن المحافظه على السمنه. لازم يبقى في حدود للسمنه خاصه في يعني لما يبقى، ما هو لما يبقى شاب
مثلا في الثلاثينات ووزنه معدي 100 120 كيلو، اكيد طبعا هيوصل للمرحله دي، هيوصل لها يعني، ده ما فيهاش فصال يعني. ما هو انا لازم اهتم يعني، انت مش هتقدر تيجي لواحد عنده 70 سنه تقول له روح الجيم او بتاع، لكن لازم هو يهتم بالصحه العامه بتاعته. ده طبعا نقطه مهمه جدا جدا. الناس مثلا اللي عندهم سكر من الدرجه الاولى اللي هو بيبتدي في الاطفال او اكبر شويه، لازم يهتم ان السكر ده ما يهملش فيه عشان ما يوصلش للمراحل برضو دي. فاهماني حضرتك؟ فالموضوع متراكم، ففي الوقايه خير من العلاج. ده حقيقي. طيب لو احنا هنتكلم مثلا عن الاطفال الصغيرين اللي عندهم المشاكل دي، هل الاب والام ليهم دور في انهم يعلموا ولادهم ازاي يناموا بطريقه صح؟ مثلا الوجبات اللي ممكن ياكلوها قبل النوم ممكن تكون مؤثره، يعني ازاي نتعامل مع الطفل بحيث انه المشكله دي ما تكبرش عنده، لو هو مثلا ما عندوش مشكله في الانف لكن بيعمل عادات خطا؟ ما انا بقول لحضرتك طبعا الاهل ليهم دور. اول حاجه الاطفال، لو انت لقيت ابنك بيشخر وخاصة لو هو عدى السنتين، هو المفروض بعد السنتين يعني، ممكن قبل السنتين نقبل ان هو يطلع صوته وهو نايم عشان منطقة الانف لسه ما اكتملتش ومنطقة الزور ما اكتملتش وبتاع. لكن لو لقيت طفلك بعد سنتين بيشخر وبيقطع النفس وبيصحى في نص الليل وفاتح بقه طول الليل، طبعا انت اول حاجه لازم تتوجه للدكتور تسال ايه سبب المشكله فين، واذا كانت المشكله علاجيه ليه علاج بس مجرد علاجات او حساسيه او الكلام ده نديله علاج. ده في ناس بتعتقد انه ده نوم عميق، يعني هو كده نايم ومرتاح فعشان كده بيشخر يعني. ما انا دايما اسال الام طب هو حضرتك بتشخري؟ تقول لي لا. قلت لها يبقى هو في حاجه غلط، بس يبقى هو فعلا عنده حاجه غلط. اسالي ليه؟ لان مشكله حتى الشخير في الاطفال انها بتؤدي الى تغيير وجه الطفل، بمعنى ان العيان ده بيبقى عنده حاجه يعني بيحصل له مثلا بروز في الاسنان في الفك العلوي، ويبتدي يحصل ارتفاع في الانف، يبتدي عنده شكل العيل ساعات وهو داخل كده قبل ما اهله بيتكلموا انا ببقى عارف ان الولد ده عنده مثلا لحميه يعني او بياخد الحته دي بتبقى مشوهه شويه بالظبط. ولما بتبتدي تطلع الاسنان الدايمه بيحصل عنده بروز شديد في منطقه الفك العلوي، وده طبعا ناتج ان هو طول الليل فاتح بقه. هل في اكلات معينه ليها علاقه بالموضوع ده؟ لا هو مش الاكلات ليها، لكن طبعا الاكل الدسم جدا جدا خصوصا قبل النوم. قبل النوم. بس هو الصح ان سواء طفل او كبير انه ما يقعد حوالي ساعتين ما بين الاكل والنوم. ولازم ينام على مخده عاليه شويه، يعني مش عاليه بس، ولكن ما تبقاش في ناس يحبوا يناموا من غير مخده خالص، ده بيبقى طبعا بيسبب مشاكل لانه بيقطع النفس. الناس اللي بداوا يشخروا يناموا على مخده عاليه ويناموا على جنبهم. كل ده الفكره ايه؟ ان انا ابعد منطقه سقف الحلق انه يسقط لورا، فبالتالي لما بينام العيان كده على جنب بيسهل عليه الامور. احنا ساعات كنا في اول يعني حلول مشاكل الشخير ده كنا نجيب كوره راكت كده نربطها في وسط العيان نحطها في ظهره عشان لما يجي ينام على ظهره يصحى، فيتعود مع الوقت ان هو ينام على جنبه. يعني هي مؤلمه بس هي فتره لحد ما يبتدي، لان العيان ده مثلا مش عارف اعمل له حاجه، مثلا عنده مشكله وبتاع، فاجبره او ابتدي افهمه انه مش هينام، كل ما ينام على ظهره هيصحى، فبالتالي مع الوقت هو بيتعود انه ينام على جنبه. نصيحه اخيره يا دكتور تقولها النهارده لمشاهدينا علشان ما يستهونوش بفكره الشخير اثناء النوم؟ فعلا هو النصيحه اللي حضرتك قلتيها، لا تستهون بالشخير. احنا مش بنقول لك ان في حاجه خطيره، ومش بنقول لك لا قدر الله الوفاه المفاجاه والكلام ده كله، لكن اسال الدكتور متخصص بحيث ان هو يفيدك هل انت في الحدود الطبيعيه ولا لا. اهتم لو حصل لك انقطاع النفس لقيته مره واثنين وثلاثه ومش مرتبط بتعب ولا بمجهود ولا باي حاجه، يبقى انت داخل في مرض. المرض ده علاجه في الاول بيبقى سهل جدا جدا وساعات بيبقى بابسط الامور، لما بتهمله بتضطر انك انت تخش في مشاكل اكبر واكبر. بشكرك جزيلا يا دكتور. النهارده يعني عرفنا كتير قوي من المعلومات حوالين الشخير اثناء النوم، واتمنى ان مشاهدينا كمان يكونوا استفادوا، واي حد عنده المشكله يلحق انه يعالجها ويتداركها. بشكرك جزيلا. شكرا. الدكتور ايسر بسالي، استشاري طب وجراحه الانف والاذن والحنجره وجراحات الشخير بالليزر ومناظير الجيوب الانفيه. شكرا لحضرتك. اهلا وسهلا. مشاهدينا بعد الفاصل مكملين مع حضراتكم، خليكم معنا. هذا البرنامج برعاية